شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا. السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. في يوم الثلاثاء الموافق 18 من شهر جمادى الآخرة سنة 39 و400 وألف للهجرة، اجتمعت اللجنة المكونة من أصحاب الفضيلة عارف بن مزيد بن حامد السحيمي مقررا، فضيلة الأستاذ الدكتور أحمد بن عبد الله بن محمد الغنيمان عضوا، فضيلة الدكتور عبد الكريم بن عيسى بن عبد الله الرحيلي عضوا، وناقشت الطالبة إحسان إلهي ظهير بن عبد الجبار باكستاني الجنسية من قسم العقيدة بكلية الدعوة وأصول الدين في الرسالة المقدمة منه لنيل درجة العالمية الماجستير، وعنوانها المباحث العقدية المتعلقة بالأمكنة جمعا ودراسة. وقد استمرت المناقشة من الساعة 10 إلى الساعة 12، ثم خلت اللجنة بعد ذلك للمداولة، وأوصت بقبول الرسالة ومنحه درجة الماجستير بتقدير ممتاز مع مرتبة الشرف الثانية. واللجنة إذ توصي بمنحه هذه الدرجة توصيه بتقوى الله عز وجل وترجو له التوفيق والسداد. شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا.